الحب هو اللي خلى الام ديالك تصبر عليك تسع شهور وتتعذب في الولاده ديالك باش انت او انتي تكون على قيد الحياه. الحب هو اللي خلى والديك يصبروا على هبالك من صغرك حتى اللاج اللي انت فيه دابا ومازالين قابلين عليك كيما انت. هذا تيتسمى الحب اللا مشروط، والحب هو اللي تيخليك قريب من خوتك ووالديك وعائلتك وصحابك. الحب هو اللي تيجمع الناس، وفاش ما تيكونش الحب تبداو المشاكل. الحروب سببها ان الحب ما كاينش، الخصام والمحاكم والصداعات سببهم ان الحب ما كاينش. والحب هو اللي الله سبحانه وتعالى اعطاه ليك لان اعطاك جزء من الروح ديالو فنفخنا فيه من روحنا. والحب هو انك تفهم ان الناس كاملين اللي معاك في هذه الارض الله نفخ فيهم من الروح ديالو. دونك الحب خصو يجمعنا في الله اللي خلقنا. عارف بان شي كيبان شي شويه مثالي، ولكن مزيان تفكروه مره. ملي كتقول الحب كتحس بها من هنايا خارجه بحال شي طاقه كتنفجر، بحال شي سلاح من اسلحه البناء الشامل. الحب هو اللي تيخليك تبغي الحياه وتصبر على المشاكل والصعاب ديالها. الحب هو اللي تيخليك تصبر على الناس وعلى الاذى ديالهم. الحب هو اللي تيخليك دير الخدمه ديالك باتقان وتصنع لينا اشياء رائعه. الحب هو اللي خلى المخترعين يخترعوا، الرياضيين ينجزوا، الاطباء يداويو. الحب هو اللي كيخلي الناس تبغي الناس، وحنا محتاجين الحب في الحياه ديالنا منين تنفقوا حتى تنعسوا. قبل ما تبغي الناس خص تبغي راسك، لان فاقد الشيء لا يعطيه. خصك تبغي راسك لدرجه انك تولي تحترم راسك وتقدر راسك، وما ترضاش ان النفس ديالك تنزل لمستوى هابط وتبغي تكبر بها وتتهلا فيها كما تتهلا في شي واحد تتبغيه. الحب هو اللي تيخليك انك تفيق الصباح وانت فرحان، تفيق نهار اثنين وانت فرحان. الحب هو اللي تيخليك انك تسافر وتغامر وتعيش الحياه بالطول وبالعرض. الحب هو اللي تيخليك تبتسم. الحب هو طاقه ايجابيه لا متناهيه. الحب هو احساس لا مشروط، ما تنبغيكش حيد، خصني نكون تنبغيك وصافي. الحب هو ديك الصدقه اللي تتعطي ماشي باش ترضي راسك انك نتايا مزيان وتتعطي. الحب هو ذاك الغضب اللي تتغضبو فاش كتشوف شي واحد كيتاذى. الحب هو ذاك البسمة اللي كترسم عليك فاش تتشوف ان شي واحد نجح ودار شي حاجة زوينة في حياته. الحب هو فاش كتفرج في هاد الفيديو وانت ما كتحكمش، كتفرج وكتستمتع وكتاخد ديك الحاجة الزوينة والخايبة تتقول انسان وتيغلط. الحب هو انك تلقى الاعذار الاخطاء ديال الناس. الحب هو انك تلقى اسباب للنجاح ديال الناس. الحب هو انك تبغي راسك في الوقت اللي كتكون ضعيف، اللي كتكون خايب، اللي كتكون فاشل. الحب هو انك تعطي بلا ما تسنى انك تاخذ، لانك تتعرف بان what goes around comes around، اي حاجه مشات كترجع من نفس النوع. الحب هو انك تعرف بان الحياه كتعاش مره واحده وتعطي فيها وتبغي راسك فيها وتبغي الناس. وحيت تبغي الناس كتحس بهم، وحيت تبغي الناس كتعطيهم داكشي اللي بغاو، وهادي اللي كتسمى لومباتي. كلشي في هاد الحياه احساس. هاد الكلمات اللي كتسمع هي احساس، يقدر يكون زوين يقدر يكون خايب. الفلوس حتى هي احساس، لانك تتبغي تجمع الفلوس باش تمشي لواحد البلاصه باش تحس بواحد الاحساس. دونك انت كتقلب على الحب في اي حاجه كديرها، كتقلب على الحب. والعجيب في الامر ان الحب كاين بلا ما تقلب عليه، تقدر تصنعو قبل ما تربح دوك الفلوس اللي كتقلب عليهم، قبل ما توصل داك البوست اللي بغيتي توصل ليه، قبل ما تعجب الناس كما بغيتي تعجبهم. تقدر تبدا بالحب باش تجيب الحب.
نشر الحب في راسك في دماغك، بقى تفكر بمنطق الحب، تفرج بمنطق الحب، اعطي بمنطق الحب، سمع بمنطق الحب، غتكتشف انك عايش بالبلهاني وان المشاكل تدخل لحياتك ولكن ما تتعشش، لانك شاك فوا كتلقى ليها تبرير بمنطق الحب وحل بمنطق الحب، انك ما تبقاش تكره، وحتى الا كرهتي كتكره حبا في شي حاجه زوينه، لان اصلا فاش تنكرهوا الحاجه الخايبه تنكرهوها حتى نحبوا على الحاجه زوينه، غير فاش تكره الكره تيفكرك في الحب، فاش تكره شي حاجه قول الحب ديالاش اللي خلاني نكره هذيك الحاجه، وكتكرهها بمنطق الحب، دونك ما تكرهش باش تادي، كتكره باش تفكر انك كتبغي واحد الحاجه وتزيد تعمق بها وتشبت بها وتعطيها اكثر. الحب هو انك تبني ان كارير في الحياه ديالك باش تكون اون سورس دانسبيراسيون للاخرين، لانك تقول ان رسالتي في الحياه هو انني انا نكون الرساله، حيت اللي تيعطي الحب تياخذ الحب، اللي تيعطي الكره والبغض والحسد تياخذ هذاك الشيء. دونك اذا كان الحب هو الاحساس الرائع اللي تيخلينا نديروا هذا الشيء كامل، فانا كنحتفل بعيد الحب. أحبكم.